سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم واش نقول لكم، نضت الصباح ما كنت حابة نطيب، ما كنت حابة ندير والو، قلت pourquoi pas نرفد وليداتي ونروحوا للبحر. Alors j'ai décidé نديكم معايا تحويسه صغيرة في البحر. Alors نضت الصباح درت لهم برك des sandwichs تاع frites omelette بال fromage، وديت لهم شوية فاكهة هكايا معايا واش كان كاين في الدار، وفدنا الطوموبيل و سهلنا للبحر، parce que راهم يقولوا بلي هاد الايامات راهو شباب وراهو propre. Alors قلت pourquoi pas ن profiter. المهم وانا في الكوزينة ن préparer في الفطور تجي عندي بنتي. ماما، درتي لي candy choco؟ Non، ما درتلكش candy choco. بصح قلتي لي اليوم بلي ديري لي candy choco. وهنا صرات الكارثة. انا وعدت بنتي بلي اليوم ندير لها candy choco. المهم خملت هذوك les sandwichs وقلت يلا نتكلوا على ربي ونديرو candy choco لبنتي، ما نحبش نخلي لها حاجة في قلبها، ونتعلموا la recette كيف كيف انا وياكم. شوفوا لي هذاك ال candy choco كيفاش يخرج، الله الله، شوفوا شحال ثقيل. Bien sûr مخدوم في الدار بحاجات ومكونات موجودين في البيت وما فيهش conservateur. هنا نحتاجو 2 لترات حليب، انا درت quantité كبيرة parce que كاينه la consommation، الله يبارك، ولادي يحبوا ويشربوه بزاف في الدار. انا درت معاهم 2 مغارف تاع كاكاو تكون نوعية مليحة، 2 مغارف تاع مايزينا، مغارف تاع الماكلة. هنا تاني عندي 2 مغارف تاع pâte à tartiner، هذه اختيارية، انا نحب برك نزيدها لهم ل le goût. وعندي هنايا 7 مغارف تاع الشوكولا سريعة الذوبان، هذيك اللي يديروها في الحليب الصباح، بنينه. هنا واش راح نديرو؟ نحكمو النواشف تاوعنا directement نحطوهم في الكسرونه ونخلطوهم. انا واش ننصحكم انكم تخيروا كاكاو نوعية جيدة باش يجيكم بنين هكذا وما يفرقوش بين تاع الدار وتاع برا. وهذه نخلوها l'étape الاخرانية. خلطوا النواشف مليح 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 مليح. هاد l'étape لازم نديروها، تخلطوا النواشف bien، ومن بعد رايحين نزيدو لهم شوية تاع الحليب. فهمتوا؟ انا هنايا كي راني نشوف عيني ميزاني فقت بلي الكسرونه ما راحش تكفيني. المهم نزيدو شوية تاع الحليب و نخلطو مليح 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 حتى الخليط تاعنا يولي متجانس. هاد l'étape قلت لكم importante باش هكا ما يجوكمش الحبيبات مع الاخر وهو يطيب. فهمتوا؟ هذه هي l'étape اللي تخليكم ما يخرج لكمش الحبيبات. شوفوا كيفاش ولا يبان شغل une pâte، يبان هكا هذيك الشوكولا اللي نخدموها في الدار. المهم كي كملت راح نزيد عليه الحليب. شوفوا هنا راني زدت الحليب ودرته على النار ودرتها متوسطه، وراني نحرك نحرك غير بالعقل، ما حاش ياخذ بزاف معكم الوقت، donc بالخف حيوجد لكم، يعني حكاية واحد 10 دقائق ربع ساعة يوجد. هنا شوفوا بعد ما غلالي ما يغلاش، قريب يغلى، نحيته من النار وزدت له هذيك la pâte à tartiner. هذه واش نقول لكم تزيد لها بنه على بنه. N'importe quelle pâte à tartiner عندك في الدار ديريها، ما عندكش pâte à tartiner حكمي لي هذيك الشوكولا اللي راهي في الدار، Ambassadeur ولا Moment ولا واش عندك في الدار شوكولا ديريها لداخل، صدقيني راح يزيد لها بنه على بنه. هنا خلطي هذيك la pâte à tartiner مليح مليح. انا هاد la quantité دارت لي 2 لترات وشوية، فهمتوا؟ Donc عمرت لي 2 قراعي. هنا بعد ما خلطتها مليح خليتها ترتاح وتبرد شوية، parce que كيما راكم تشوفوا هنايا قرعه تاع الزجاج ما حاش نديروها تغلي directement، هنا مازالها دافيه بصح ماهيش سخونة تغلي. Donc شوفوا لي هذيك القوام، وكل ما يبرد كل ما يزيد يتقل وواحد البنه anormale. انا هذا ولادي يحبوه في le goûter تاع العشية، و toujours نديرها لهم مع هذه حلوة الطابع. مليح وليداتنا يعني نعطوا لهم حاجات مخدومين بيدينا، و même هذه la recette تفيدكم في ال goûter. شو لهم هذوك القريعات تاع البلاستيك الصغيورين اللي راهم يديروا فيهم الشربات برا، وديروا لهم لل goûter. واش نقول لكم، والله غير خير من كونديا اللي راهي تنباع برا. يعني الله اعلم واش راهم يديروا داخلها من هذوك المحسنات وهذوك المواد اللي تخسر ريتو. donc هنايا حطيتها تبرد، وولادي يعني profitaw بردوا قلبهم معنا، وعاودنا démarrينا للبحر. شوفوا هنا يعني ديتكم جولة معايا. انايا البحر اللي نروح له نحب نروح déjà في السمانه، نحبش نروح في ال week-end، ونحب كي يكون فارغ، ما نكذبش عليكم، هكذا نكون مأمنة على ولادي ونعسهم bien. عبالكم في ال week-end يكون الغاشي، يكون يعني ما عندكش وين تحطي déjà ال parasol تاعك، et en même temps والله ما تقدري تعسيهم. شحال من les accidents يصراو في ال week-end. donc انايا j'ai préféré ندوهم في les jours semaine. donc نتيا يا la maman ويا les parents اللي راكم vacances، دو ولادكم في les jours semaine، ما تدوهمش في ال week-end parce que danger، يعني قللوا ال danger عليكم. هنا راني ديتكم معايا، شوفوا الطريق شحال شابه، ما نكذبش عليكم انا j'adore هاد الطريق، وكل ما ندوز عليها شحال نحب نستمتع بالشجر تاعها وبهذوك اللي يبيعوا les bouées محطوطين في الطريق. شتو كاين les gendarmes، الحمد لله عندنا الامان في بلادنا، وطريقها vraiment vraiment بزاف شابه. المهم donc هنايا رانا رايحين، شوفوا هنايا كي قريب نوصلوا. انا ما نكذبش عليكم toujours نقاري طوموبيلتي في بلاصة مؤمنه، معليش نمد هذيك 10,000 ولا 20,000 اللي عس، بصح نكون مأمنة عليها. وكي لحقنا كيفاش صبنا البحر، الله يبارك صافي دمعة، شوفوا شحال شباب، استمتعنا vraiment وجوزنا واحد la journée vraiment vraiment، والله ما تحسوا الوقت كيفاش يجوز. شوفوا انايا خليتهم حتى قريب le coucher de soleil وطلعتهم، واش نقول لكم من la douche للرقاد. وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. الا كان عجبكم المحتوى اليوم ما تنساوش تدعموني ب like و commentaire وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، والسلام.